رسالة من الحجاج. لا، ليس هذا الذي بعث إلي بندلي فيكاتب لي، لكن اقرأ لنعرف ما فيها. بسم الله الرحمن الرحيم. من الحجاج بن يوسف إلى قطري بن الفجاه، سلام عليك. أما بعد، فإنك قد كنت عربيا بدويا تستطعم الكسرة وتخف إلى الطبع. قد كنت وما زلت لا أحب بهارج الدنيا ولا أطوع في متاعها. أكمل. ثم خرجت تحابل ما ليس لك بحق، فارجع عما أنت عليه ووادعني فقد آن لك ذلك. دعوه، فما هو إلا الرسول بين أيدينا، وحرم قتله هنا ويحلل في الحرب. اسمع يا هذا، ما أنت إلا كما وصفت، قد تلقاك سيوفنا يوما. وما هذا الذي بعث لي إلا عبد عند سيده عبد الملك بن مروان، وما هي لدولة حق نمشي فيها على رؤوسكم لنبلغ فاسق الأموي، وأما هذا الكتاب فألقيه في النار.